الدكتور قال لي القرنية ضعيفة، هل ده معناه اني مش هقدر اعمل تصحيح؟ لازم نعرف معلومة مهمة جدا، وهي ان في قرنية ضعيفة نقدر نعمل فيها تصحيح بالليزر، ودي بتكون قرنية سليمة لكن سمكها اقل قليلا من السمك الطبيعي. وفي قرنية ضعيفة لا يمكن المساس بيها، لان اي عملية بالليزر فيها ممكن تضرها على المدى البعيد. وانا هنا مش بتكلم على ضرر لحظي بعد العملية مباشرة، ولكن حاجة ممكن تحصل بعد سنين، ودي حاجة بنحطها في اعتبارنا في الحالات اللي بنعملها، وهي عامل الأمان. وده معناه ان اختياري لنوع العملية بيكون عن طريق توفير حاجتين: اعلى جودة رؤية واعلى نسبة امان للمريض. بالنسبة لعمليات التصحيح بالليزر اللي تنفع للقرنية الضعيفة، نقدر نقول عملية الفيمتو سمايل وعملية الليزر السطحي، ودي عمليات مصممة خصيصا للحفاظ على تماسك طبقات القرنية للحالات اللي عندها قرنية ضعيفة ولكن سليمة. اما بالنسبة للقرنية الضعيفة اللي لا يمكن المساس بيها، بنقدر برضو دلوقتي نعمل لها تصحيح نظر وتقلع النضارة، ولكن من خلال نوع آخر من العمليات، وهو عملية زراعة العدسات داخل العين. والعدسات دي اسمها عدسات ICL. ده معناه ان حتى لو قرنيتك ضعيفة هتقدر تقلع النضارة بإذن الله، ولكن ده بيتم عن طريق فحص جيد لمقاساتك وعمل فحص القرنية اللازم عشان نختار لك العملية الأأمن والأنسب لعينيك.